ومتحرك ابني يسافر على اوروبا. انا اوروبا ما اوروبا يا بابا، انا خرج اسافر على اوروبا. وليش ما انا خرج تسافر على اوروبا؟ سافر مثلك مثل هالشباب هاي، شو ناقصك عنهم انت؟ ايه وشلون بدي اسافر؟ بالبحر بدك تسافر يا ابني، شلون بدك تسافر يعني؟ بالبحر؟ يعني انا حطني بسطل مي بغرق يا بابا، انا بحر ما بحر. لا لا تخاف ما بتغرق. وبعدين من وين مصاري؟ لا تاكل هم المصاري، مساك هي مصاري. بتشيكهم بالمكتب، بس توصل يونا هنيك انا ببعث لك عشان تطلع، مساك. ماشي بابا، معناتها رح اشيك واجرب اطلع. لا تنسى ابني مثل ما علمتك، بتحكي مع الزلمه بتتفق معه مشان يوصلك. يلا توكل على الله. تمام تمام، ما تاكل هم، خلص انا بحكي معه. ماشي، هي الرقم هون. الو، اي نعم. الو السلام عليكم اخي، انت بتسافر على اليونان؟ يا حبيبي حاكيني على الواتس يا حبيبي. ليش ما نحكي هون يعني، شو فيها؟ انت ما بتفهم شيء يعني، اول مرة بتحكي مع اشكال اسمه. حاكيني على الواتس الله يرضى عليك. ها okay تمام اخي تمام، اسف اسف، هلا بدق لك على الواتساب. okay. عم على الناس ما بتفهم.